قد جاب خواطرنا، حلم يطويه تخرجنا، أيام الجد أما بعد، رئيس الحفلة المباركة، حضرات الحكم والمستمعين الكرام، أريد أن أتحدث أمامكم بهذه المناسبة السارة حول سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، وتشرفاً بذكر خير الأنام صلى الله عليه وسلم. ولله در القائل: ما إن مدحت محمداً بمقالتي لكن مدحت مقالتي بمحمد. إخواني وأحبائي، حينما نطالع السيرة النبوية ونتعمق في عمقها وكنهها، فنجد أن هذه السيرة سيرة كاملة، سيرة شاملة، سيرة باهرة، سيرة معجزة، سيرة فائقة، سيرة متطهرة، سيرة عطرة نيرة، سيرة تهوى إليها القلوب وتشتاق إليها النفوس. إنها تتنزه عن العيوب والنقائص، تتنزه عن الرذائل والخصائص، تتطهر عن كل شائبة من شوائب الدناءة والخساسة، شائبة من شوائب لا خلقية ولا دينية، شائبة من شوائب الظلم والجور، شائبة من شوائب الشر والفساد، شائبة من شوائب المنكر والفحشاء. ولله در حسان حيث يقول: خلقت مبرأ من كل عيب، خلقت مبرأ من كل عيب، كأنك قد خلقت كما تشاء. يا إخواني البررة، لكن الناحية الخلقية لهذه السيرة النبوية الوضاء ناحية فريدة فظة، تتجلى فيها النماذج العالية الباهرة من السلوكيات الإنسانية، تتجلى فيها الصفات النبيلة الفارقة، تتجلى فيها المكارم المعجزة من التواضع والخضوع، تتجلى فيها العملية من العفو والكرم، تتجلى فيها المعالم الفائقة من الجود والسخاء، يتجلى فيها كل شيء من الصفات الإنسانية المحببة لدى الناس أجمعين، من العطف واللطف، من الرحمة والشفقة، من البعد عن الكبر والغطرسة، من البعد عن الكبر والغطرسة، من التودد والمحبة، من المؤاساة والمؤاخاة، من التعاون للبائسين الملهوفين، من المعاضدة للعاجزين المكروبين. لذلك شهد الله تبارك: إنك لعلى خلق عظيم. وعن أنس رضي الله تعالى عنه إن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم غنما بين جبلين فأعطاه إياه، فأتى قومه فقال: أي قوم، أسلموا فوالله إن محمدا ليعطي عطاء لا يخاف الفقر. يا إخواني البررة، إنه كان نبيا، إنه كان رؤوفا رحيما، إنه كان أرسل رحمة للعالمين، إنه جاء لينشر التعاليم الخلقية العالية، إنه تشرف ليزيل الظلم والجور. لذلك أعلن بعد فتح العظيم إعلانا سافرا، إعلانا واضحا، إعلانا يتحير به العقل الإنساني، إعلانا لا يتصور به الحكام المتغلبين، إعلانا يكون شامخ الأنف إلى آخر أبد الدهر، إعلانا واضحا، حيث إنه أعلن فقال: لا تثريب عليكم اليوم وأنتم الطلقاء. إنه عفا عمن ظلم، عفا عمن أساء، عفا عمن خالف، عفا عمن عاند، عفا عمن طغى وبغى عليه، بل بسط لهم رداءه رحبا وسعا، فقال: إن من دخله كان آمنا. يا إخواني الأحبة، وكان أكثرهم نحية وعقلا، حيث يقول القرآن الكريم: أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة
وكان أكثرهم حياء، حيث يقول الله تبارك وتعالى: إن ذلكم كان يؤذي النبي، وكان ألطف الكلام فيهم، حيث يقول الصحابي المشهور أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه: خدمت النبي صلى الله عليه وسلم 10 سنين فما قال لي أف ولا لم صنعت ولا ألا صنعت. وكان أعظم حلما، حيث يظهر من قوله: صل من قطعك واعف عمن ظلمك واحسن إلى من أساك. يا أحبتي في الله، اتبعوا رسول ربكم المصطفى وانتهجوا مناهجه واسلكوا سننه وسبله واجعلوا قدوة صالحة وأسوة حسنة. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. فرح قد جاب خواطرنا، حلم يطويه تخرجنا، أيام الجد